ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: هلاك أمتي في ثنتين، وذكر من أحد هذين الأمرين الكتاب يعني القرآن. فلما سئل النبي صلى الله عليه وسلم كيف يكون هلاك الناس بالقرآن، قال: يقرؤونه فيتأولونه على غير وجهه، يتأولونه على غير وجهه. ولذلك تجد في زماننا هذا أكثر مما كان في زمان قبلنا، وفي الزمان القريب قبلنا أكثر مما كان في الزمان الذي قبله، وهكذا إلى أن نصل للقرون الفاضلة. تجد من غرائب التفاسير وعجائب التأويل ومن الأمور التي تقشعر لها جلود المؤمنين من أناس يتجرؤون على كلام الله عز وجل ويقولون فيه بظنهم وحدسهم، ويقولون فيه بالجهل لا بمجرد الظن. وقد روينا في الخبر أن من قال في كتاب الله بظنه فأصاب فقد أخطأ، أي فهو آثم وإن وفق للصواب. هذا الخبر معناه متجه عند كثير من أهل العلم. ولذلك لو تأملت في طريقة السلف الصالح رضوان الله عليهم في تحرزهم وتخوفهم من أن يأتوا بقول لم يسبقوا إليه في كتاب الله عز وجل لرأيت عجبا. فهذا صديق هذه الأمة وصاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأكثر الناس ملازمة له أبو بكر الصديق رضي الله عنه، يسأل عن آية في كتاب الله عز وجل فيقول: أي سماء تظلني وأي أرض تقلني إن قلت في كتاب الله ما لا أعلم. لقد ضرب لنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه أروع الأمثلة في التورع عن القول في تأويل كتاب الله عز وجل وتفسيره بالظن والجهل. ولذا فإن المسلم يجب عليه أن يتقي الله عز وجل في تفسير كلام الله، وأن ينظر فيه بلسان عرب وبمراد الله سبحانه وتعالى الذي كشفه لنا رسوله صلى الله عليه وآله وسلم.